ولا العيالات من كيكونوا مسافرين، يا العربية يا رايان، حتى الخطوط الملكية المغربيه، عمر شي طيارة ما تطيح من السماء. انا كنقول لكم والشدان بالله، ما كاينش شي طيارة جاية من طاليان غادا للمغرب غادي تطيح من السماء. علاش في نظركم؟ كلشي ملصق الشفار، اويلي الحي الشفار، ها كلشي دير غير تتشد عينيها وتحل عينيها كطير. اطير والله تتقى الله في دوك العينين. اولي واش هادوك شفار ولا مظلات؟ واش هادوك fossiles ولا مظل؟ ما كاينش شي وحده كتهبط. العيالات تقاو، non è neanche bello. تشوفيها وجهها ما فيه والو وكيلو الشفار تديرها ها تطير. الله يا بنيتي اتقي الله، الله يا بنيتي واش تعرفك الفامينه منين كوني هابطة بدوك الشفراك؟ كاين غير الشفار يا الشفار، ها ملوين اللويه الاولى واللويه الثانية. الله يرحمك يا سعاد حسين، لا يرحمك انت اللي جبتي لهم هاد الموضة. طياير اللي هابطين من طاليان للمغرب عمرهم ما يطيحوا، لحقاش كلشي مركب الشفار، كلشي كيطير، كلشي الهوا، ها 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 كلشي. نحن غرابة، ها نحن No, ma lascia stare. Ma ragazzi, ma non è neanche bello. دخلت عليكم بالله، علاش عليكم دوك النشايش ديال هارون الرشيد؟ ليش؟ ديري سطير نسطر ورجعي. وهي راه بزاف دوك الشفرة البنات. ودابا المشكلة كتلقاها هنا عامر هنا والو قرا. Ma dov'è la bellezza, ragazzi? Dov'è? Dai. وقسما بالله الا كاينين شي بنات الا فنات ما دايرينش الماكياج كيجيو زوينات، ممكن نحيد لهم الماكياج باش نديرو ال trattamento الوجه اللي كيجيو فنات، بلا شفار كيجيو ancora più belle. Dai البنات، نشان شرهانون رشيد مات من يا زمان، راه حرام عليكم العبودية اللي كديروا لعينيكم، راه كتديو فيهم الذنوب بداك الالام اللي كيطلع ويهبط الحلة ديال العين والشدة، راه فيها الذنوب. اويلي هذا راه ريد بول، هذا راه بيعطيك جوانح، هذا راه always بالاجنحه دايرينو فوق عينيكم البنات. نعلو الشيطان، نعلو الشيطان يا البنات، نعلو الشيطان واتقوا الله في عينيكم. اويلي على طياير المغرب كلهم ها في الفراشات، كلشي كيبايع. ما lascia stare. Dai. والله البنات الا راكم زوينات من كتكونوا طبيعيات، اقسم بالله العلي العظيم.